على مشكلة تقريبا يعني ومنها برشا توانسة، وخليني نقول تجاوزت المستوى متاع الدار وخرجت وصلت حتى لأروقة المحاكم، وقت اللي نلقاو عديد القضايا متاع طلاق اليوم بسبب شخير متاع واحد من الأطراف كسوا الزوج وإلا الزوجة، فما اللي يفقدوا أصدقائهم، خاصة الناس اللي تسكن في مبيتات، الناس اللي مضطرة إنها تعيش مع العزيزة هيك اعترفت معناها. وهي تخلينا نبداو دكتوره باش ما نقعدوش هكا نحسبوا في الحكايه، شكون في النسب معناها شكون عنده المشكل هذايا المرضي، انسان والا رجال؟ هو الرجال بطبيعه الحال اكثر معرضين، معناتها راجل على 3 معرض للشخير ومرأة على 5، دونك نساء أقل. بالطبيعة. أما أبارتيغ دو 50 ans لي فريكونس يكثروا أكثر، معناتها لا بروبورسيون متاع الشخير تكثر عند النساء والرجال. السمنة من الأسباب، والاستعمال المواد الكحولية évidemment خاطر من الحاجات اللي يرخفوا، أدوية الأعصاب بالزيادة، مي السمنة والعمر والفينوتيب معناتها كي يبدا فما شحم خاصة في ناحية البطن والرقبة، هذه يعني النوعية هذه السمنة أكثر هي اللي تعمل معناتها تشارك في الشخير في المشكل هذايا. ولا خلينا معناها نتسائلوا فيزيولوجيا كيفاش تصير، كيفاش تخرج الأصوات هذه؟ هي الشخير هو فريمون انسداد في الحلق في وقت النوم، يصير ريلاكساسيون، ترهل، ارتخاء في الحلق ولي موسكل نتاع الحلق الكل، والهات هذاك لو فوال واللسان وكلهم يرتخيوا يسكروا الاسباس هذاك اللي تعدى منه الهواء، ويصير اختناق حقيقة، معناتها انه يتسكر مجرى الهواء. يا اخي والارتخاء هذايا نتاع باغ اكزومبل لو فوال يخلي مش كيما حاجه شاده روحها يبسه ما تتحركش، كيما حاجه مرتخيه تولي الغيزون تتحرك برشا، دونك الغيزون سا في سو بروي لا كي ديفير معناتها من واحد لواحد، مع ساعات عبيد حتى كي تسكر الباب تسمعهم معناتها. ولهنا ذاك علاش باش نسالك الانتونسيتي نتاع الصوت تختلف من شخص الشخص، مربوطه بدرجه الاختناق اللي تصير له، مربوطه بدرجه الاختناق، مربوطه بدرجه ارتخاء الاغشيه والعضلات، مربوطه بالضيق نتاع البلاصه، يعني كيبدا هو سمين ومرتخي وعنده زاده برشا حاجات اخرين تخليه فما ارتخاء، دونك الصوت يجب يكون انورم. ولهنا الدكتورة ممكن الناس زادة تتسائل، هل نجم نعتبروه مرض وإلا ممكن ينجم يكون علامة من علامات الأمراض؟ المشكلة معناتها احنا بالنسبة لنا الشخير ملول معناتها نعالجوه، معناتها نعتبروه مشكلة متاع لو كونجوان القرين، ما هوش مشكلة الكونجوان هذاك عنده شوية تروماتيزم سونور يجي ويقلقوا في النوم، مش حاجة كبيرة. لو بروبليم سي بور لا بيرسون، العبد مرض هو كبير ياسر ديجا، هو علامة متاع يجب يكون علامة متاع أمراض، وهو في حد ذاته مسبب متاع برشا أمراض. احنا اهتمامنا بالشخير ما كانش كبير قبل، عندنا فريمون 10 سنين 15 سنة الأخرانيين وين اهتمينا بالمخاطر نتاع الشخير ولينا مركزين عليه، معناتها كذا سبيساليتي تلهيت بالشخير، لي زوارال، لي بنومو، لي نورولوج اوسي، دونك فريمون على خاطر شو فما امراض تسبب في الشخير، بيان سور انسداد الخشم، الاكياس في الخشم، الحساسيه زاده باهي هذه بالنسبه للخشم. بالنسبه للوفانكس اي تومور، اي حتى اللحمات كي يبداو كبار ياسر يسكروا، اي حاجه تسكر، دونك هذيك الامراض هذوما. فما زاده خمول الغده الدرقيه يعطي انتفاخ في الاغشيه الكل، معناتها حتى زاده اللسان لا باس دو لا لانغ تولي ايبيسي تسكر حتى هي الحلق. دونك احنا كي نلقاو الشخير لازم هو يعدي اول حاجه باش نشوفوا خشمه واش فيه وما فيهش وكل، واذا كان فما ان تريتمون لو دون، والحلق إذا كان فما ظهور لنا فما إبيسيسمون أنورمال متاع لا باس دو لا لونغ ولا حاجة نطلبوا تحليل الغدة الدرقية ديجا في الوضع هذايا، معناتها بيان سور أمراض الأمراض الصدرية، أمراض العصبية، فما أمراض عصبية كي معناتها تكثر من الشخير لازم زاد حتى هو كونسلتاسيون نورو، بيان سور أدوية الأعصاب
اللي ما حاجتناش بيهم ماذا بينا معناتها نقصوا منهم ونتخلوا منهم اذا كان ما حاجتناش بيهم على خاطر هما يشتركوا برشا في الارتخاء. دونك معناتها سي با ريان. لو بروبليم سي با سا. لو بروبليم انه اباغ انه يقلق مرته ومرته تهجم الدار اتسيتيرا. ولا زاد فما دكتوره ما يستعرفوش انهم يشخروا كان متصورهم راه كان ما تعمل لهم فيديو. ديما ان لي باسيون نعمل لهم ديزونغيسترمون راهو نقول لهم مرته تعمل له انغيسترمون كي يعمل انغيسترمون يتفجع من روحه ما يصدقش اللي هو يعمل هكا. اكثر حاجه لازم يردوا باله لونتوراج الاكزيستانس دابني انه انقطاع في التنفس. هذايا مرض كبير سندروم دابني سوماي مشكله كبيره صحيه كبيره ياسر وهي خاطر الشخير في حد ذاته اسونسيال. احنا نقولوا انه يصدر صوت مش مشكله كبيره لنا احنا مشكلتنا ها سندروم دابني سوماي وين تجي فترات نتاع انقطاع تنفس تام اختناق مده من 10 ل 30 سكونده. واذا كان هما برشا اكثر من 15 في الساعه يوصلوا ل 30. وانا عندي مريض ما عندوش برشا ماليجاني 84 انقطاع تنفس في وسط الساعه. معناتها انا ما عرفتش وقتاش يتنفس يعني سي اختناق كبير ياسر. دايوغ لو باسيون هذا عمل AVC عمل جلطه دماغيه خطيره. كي يجينا من بعد نلوجوا على اسباب الجلطه معناتها à mon avis le SAS هذا le syndrome d'apnée de sommeil il est vraiment en question. دونك احنا باش معناتها تحب نقول ابار ليكزامان كلينيك وكل نشوفوا فما وما فماش نعملوا تشخيص للنوم. التشخيص هذايا نقيسوا فيه الحس بالطبيعه ونقيسوا فيه دقات القلب الاكسجين اهم حاجه الاكسجين في الدم والتنسيون البو ايتترا والاكسجين في الدم انه يمشي ويهبط الاكسجين وساعات يهبط اكثر من 95% و94%. هذه معناتها خطوره كبيره. ليبوكسي سيريبرال تسبب بامراض القلب والشرايين معناتها التنسيون لي انفاكتوس امراض الجلطات وتسبب زاده في حتى السكر. ساعات دي باسيون ديابيتيك كي نريقلوا لهم مشكله السندروم دابني سوماي اللي هو شخير اسونسيلمون مع حاجات اخرين يتحسنوا حتى في السكر. ولهنا معناها ما يلزمناش خليني نقول نستهينوا بها الحاجه هذه. ممكن هي تكون ساعات محل تندر لكن كما حكيت الدكتوره مدى الخطوره نتاعها مدى تاثيرها على البدن نتاعنا. بيان سور الناس الكل تتسائل هل انه نجموا نعالجوها شنو الطرق اللي نجموا نعالجوا بها الشخير. بالطبيعه زاد حبيت نقول لك حتى عندنا دي باسيون ايبيليبتيك ما يتحسنوش بالدواء قداش من دواء 3 ولا 2-3 ميديكامون انتي ايبيليبتيك وما يتحسنوا كي نداويو الشخير خاطر نقصوا من الليبوكسي سيريبرال. الاكسجين كي ينقص في المخ يخلف اثار كبيره برشا. اول حاجه كما قلنا اكزامان التشخيص هذا يسمى لا بوليسومنوغرافي توا ولات متاحه على الاخر وبرشا ناس تعملها وكل ونعملوها في الدار باش العبد باش نقيسوا له نومه واموره الكل في الدار في وين في فرشه يكون احسن على خاطر كنا قبل في السبيطار ولا في الكلينيك وما يرقدش مليح خاطر مش دارو سي با شي لوي. هذيك يوجهنا مليح احنا شنو نوع مشكلتنا. فما اول حاجه نبداو بها اذا كان كيما قلت لك قينا حساسيه نداويوها قينا ايبوتيرويدين نداويوها اذا كان قينا دي اكياس دي بوليب ونداويوهم اذا كان فما زيد تلقى تسكيره كبيره باللحمات باللوفوال. دونك هذيك عندنا عمليه نعملوها في اللويرال يوفولوبلاستي يوفولو نقصوا من الهات ونحيوا اللحمات. يعني توصل يعني اوبيراسيون شيرورجيكال معناها une opération chirurgicale d'une demi-heure يوفولو فارنغوبلاستي ساعات تكون فريمون معناتها حاجه تري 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 سولاجانت. باهي اذا كان ما فماش هذايا بالعين ما تراش وما فماش حاجه تفسر عمليه وكل عندنا نحطوا كيما لاباراي une orthèse d'avancement mandibulaire كيما لاباراي نحطوها في الفم بيان سور على قياس فم العبد ونقدموا المانديبول هذايا الوطاني الفك الوطاني كلكو مليمتر باش نوسعوا اللوغوفارنكس معناتها الفتحه نتاع التنفس في النوم. خاطر كنتي كي ترقد معناتها تطبق على بعضها تتوسع هذيا هالوختاس وما يعملناش ديسفونكسيونمون لهنا في الفم نتاعي. هي على قياس العبد. انا مثلا ما نجمش نرقد على نقفاي نرقد على نقفاي سدي نفس. لا هو احنا حتى هذه مرخوفه كي نرقد يلزمني كي نجي نرقد ديما البوزيسيون نلوج على البوزيسيون اللي ما نشخرش فيها خاطر ساعات فيقه ونشخر فيقه نغزر وتجيني الشخره كذيك
اكثر في النوم. احنا قبل معناتها ما نبداو في الدويات والعمليات هذوما بيان سور العبد احسن ما يرقدش على ظهره، احسن مخدة معناتها يكون عنده مخدة اورثوبيديك، احسن ما يكونش شارب الكول. معناتها هذوما الحاجات الطبيعيه، تسريح الخشم وكل هذوما نعملوهم ومن بعد نتعداوها اللوختيز دافونسمون مانديبولار اللي هي تنجم اما فما عباد ما يستحملوهاش ويقول لك لا وما نجمش نرقد يعني نختاروا العلاج سولون خليني نقول فما اهم علاج هو السيباب. وقت اللي زابني هذوما انقطاع التنفس يكون اكثر من 30 انقطاع في الساعه. دونك فما لا سيباب كيما الماكينه تنفخ الهواء ابريسيون بوزيتيف نقولوا في الفم وقت اللي انت تنقطع على التنفس. واضح. هذه تحسن حياة برشا عباد راهو يعني ياخذوها. سي فغي كو فما برشا رجال يقول لك شنو هي الماكينه اللي باش نعيش بها ونرى شنو ما يتقبلوهاش. فما طبيعه مشكله كبيره الانقطاع فيها، ولكن اللي واظب عليها حياته تتبدل. احنا ما حكيناش من الاول الشخير توا اوكي صوت وكل شيء، اما يقوموا في الصباح راسهم يوجع المضاعفات نتاعو معناها اي فما سومنولانس يعني يكبي بالنوم وكل شيء، تعب وارتفاع ضغط. ارتفاع الضغط. دونك هذوما المظاهر الاولانيين. دونك هذا يشجعنا برشا على ان دابور نعديو باش نلقاو مشكله صغيره نعالجوها. نلقاو مالوغوزمون مشكله كبيره، بس سي بيان كان نداويوها على خاطر باش نحينا عندنا جون دو 38 كي رونفل انورميمون وعنده سندروم دابني سوماي، نجموا نحيو له الريسك نتاع السكر ونتاع التونسيون نتاع علاش يعني حرام يعني. على بكري نمشيو ونعديو باش ما نجموش نوصلوا للمضاعفات هذه. ان شاء الله ربي يحفظكم الناس الكل. ميرسي بيان دكتور شيراز حسن اخصائيه امراض الانف والاذن والحنجره على النصائح اللي اعطيتهم لنا اليوم في لو سبيسياليست. احنا مكملين معاكم بالموسيقى، بعد شويه عندكم موعد مع ليلى عزيزه. سينو اخبار شريف كيف العاده 3 اهم اخبار داروا عبر مواقع التواصل الاجتماعي. خليكم بروشي على ديوان FM صوتكم.